اهلا وسهلا ومرحبا بكم على قناتكم تزيا فلوق. لاول مرة كيشاهد القناة ما ينساش يضغط على زر الاشتراك والجرس باش يوصلوا كل ما هو جديد. نخليكم مع تفاصيل الفيديو. يا اهلا وسهلا. اول حاجة بغيت نقولها لكم هي انا دابا كنسجل لكم هذا الصوت وباقي لي ساعة على باش ندخل نولد ان شاء الله. دعيو معايا ربي يدوز ولادتي بخير وعلى خير. شوفوا هنايا جمعت la valise ديال ميرال، جمعت لها les produits ديالها، جمعت حتى انا la valise ديالي اختي. المهم الحداقه تنقول لكم البنات، عرفتي نعست هنايا مع تقريبا شي 4 ديال الصباح هذا النهار هذا. ولدي كانت فيه سخانه، تنمشي عنده ونجي جمع la valise وتنخلي حتى انا حتى الدقيقة بدقيقة. شوفوا امتى ساليت، مع 3 الصباح خاصني نوض بكري. المهم هنايا هاني فقت، مشيت بكل حماس وحيوية تنشوف معاهم les préparations. الحمد لله عجبني الحال بزاف، طلع داكشي واعر، les couleurs واعرين، la suite ديال HPIC خطيره، l'équipe كلها كانت واعرة. هنا كنزه كتقول لي انا بغيت نبت في هذا البيت. المهم انا جمعنا الحويجات داكشي. اختي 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 j'ai hâte امتى نشوفها، خاصها تكون كتشبه ليا. شوفوا انا ما متفقاش. داكشي مزيان قليل ماشي قوة، داكشي خفيف. كنزه انا ما تسحبش واش كنصور، عجبتني الحركة باش قوتها. شوفوا l'équipe هذه خطيرة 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 خطيره. ايوا لا شوفوا قلت مانو هايلة بلا ما ديري لي ديك كلشي فيه ميرال وكلشي، جبت داكشي بلدي زوين حليلو. هنا ميته بالجوع كلينا وقلت الى الحمام يا اختي الكريمة. شوفوا راه واخا الطبيبة منع عليا الحمام، ولكن اختي انا راه ما يمكنش تجيوني اختي حتى الحمام ديك النهار في السيمانة ما يهضرش معايا فيها شي حد. دازت واحد التحميمه يا سلام، جيت تكيت هنايا فقت مع 7 ديال الصباح، مشيت ندير التحاليل و10 غادي ندخل ال bloc باش نولد. شوفوا سبحان الله كيفاش شتي، والنهار اللي غنولد فيه جاية بخيرها وبرزقها. دعواتكم يا اختي العزيزة، دعواتكم دعواتكم. انه العد العكسي، العد العكسي سميتو العد العكسي. واحد السويعه المكانة ونشوفوا هاد الخنيشيشه. فين هي؟ فين مخبيه؟ فين مخبيه؟ ناري وما تشبش اللويله. ناري انا باغا تخرج نقول لها اري هتشوف. نقدروا نسمحوا في العوينات ماشي مشكل، ولا هي الشبه خصها تكون. لا شوفي تجيب العوينات والشبه ماشي مشكل. شكرا لكم على المشاهدة، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وتفاصيل جديدة.